أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتكلم على طريقة تنظيف الراديتر الداخلي لمكيف دولاب LG واحد. هذا هو المكيف الدولاب LG، وهذا هو الراديتر. هذا هو قمنا بفكه من المكيف كم واحد. سنتكلم على الطريقة كيف نقوم بتنظيفه بالنيتروجين وفريون 141. هذا فريون 11 تنظيف. هذا الفريون 11 يا إما فريون 11 يا إما أنك تستعمل تينر، يا إما أنك تستعمل ديزل أو بنزين. يعني الطرق كلها متاحة بالنسبة للتنظيف. أهم شيء لو تستعمل الطرق هذه لازم يكون عندك قارورة نيتروجين عشان الضخ، عشان تنظف من الرطوبة وتنظف بالقوة عشان يتنظف الراديتر. أول شيء سنتكلم عليه بالنسبة للراديتر هذا هو عندنا خط السحب وخط الطرد، يعني اسبيراسيون رفولمو، يعني هذا الدفع. الطريقة سهلة جدا، وهي أننا لازم نعرف بأن الفريون مدخل الفريون يكون من هنا من خط الدفع، ويأتي الشفط من هنا. في حاجة واحدة يعني أبغى أتكلم عليها، هو أنه هنا موجود وراء الراديتر الكابيلاري اللي يوزع على الإيفابوراتور الشبك الداخلي، وهذا الموزع يكون على شكل علبة كم واحد. هنا مدخل الفريون، وهنا موزع، وبعدين هنا خط السحب. هذا الفلتر هذا هنا بيكون بعد المرات انه يكون شكل فلتر صفاية، يعني فلتر يكون يحمي الكابيلر من الأوساخ. وهذه بالنسبة للتنظيف ما لازم نقوم بالتنظيف من الخط الدفع، لازم نقوم بعكس التنظيف، وهو انه يكون من خط السحب. هذا عشان يدخل من الكابيلاري ويدخل على المخارج هذه حق الصفاية الموزع هنا، ولو في وسخ على الفلتر هنا يخرج مع خط الطرد هنا. لو عكسنا الخط من هنا الوسخ هيفضل مكتم هنا وما يعطينا انه يخرج مع الكابيلر هنا، وممكن يسوي لنا انسداد. لكن احنا حنسوي عكس الفريون. ارجو انكم تكونوا فهمتوا الطريقة كم واحد. سنقوم هنا ما تكلمنا. سنأتي بالفريون من هذا نتكلم على هذه. سنأتي بها. أنا مسوي عمل حلق من هنا وعليه فالف عشان أدخل الفريون 11. أقوم بوضعه هنا، أو إني أضع البنزين لو عندكم بنزين أو التنر من هنا، وأقوم بكبسه وتركيب النيتروجين على أجل التنظيف. الآن سأقوم بالطريقة كما تكلمت. اللي ما عندهم الفريون 11 ممكن يستعمل إما قارورة زيت هذه حقة البنزين أو التنر. نقوم بسكبها في فتحة الشفط كما تكلمنا. لازم يكون العكس عشان الفلتر والصفاية والكابلر كله يتنظف من الأوساخ، من الزيوت، من الدهن. نقوم بمليها على الآخر كما لاحظنا.
الآن سنقوم، هذه قمت بوضعها هنا، يعني حنوضع عليها واحد. أقوم بشدها على الأخير عشان لا تسوي تهريب. نأتي بالنيتروجين كما ملاحظ، مسوي هنا فالف مركبه على هنا، ومركب نص عشان شد، هو هذا نص، لكن هنا هجيب صامولة ثانية عشان تركب على نفس هذا. كما ملاحظ تم تثبيت هذه 3/4. هنا كنت أنا سويت عليها نصف بوصة، وهذا هنا ركبنا عليه اللي تبع النيتروجين. بعد وضع الغاز هنا التنر أو هذه، سيخرج كل الوسخ من الجهة هذه الثانية. سنلاحظ سنقوم بفك النيتروجين. هذه الطريقة الطريقة بهذا الشكل. حتى يخرج كل البنزين من المواسير والزيوت وكل شيء، ويصبح الكابلري والفلتر هذا الصفاية هنا تتنظف نهائي عشان يصبح التبريد ممتاز في الراديتر. هذه هي الطريقة. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.